تقسيم الدرجات وشلون تدخل وزاري بدون اي مساعدة وبدون اي واسطه. تقسيم الدرجات الوزارية 2023 2024، نختار اي مادة وهاي المادة تطبق على كل المواد. انا اختاريت الاسلامية. بالشهر الاول انت جبت 50، وبالشهر الثاني انت جبت 50. درجة نص السنة تكون درجة ثابتة. الشهر الأول أنت جبت 50، والشهر الثاني أنت جبت 50، وهسه انتهت الخطوة الأولى. هسه نجمع 50 بالشهر الأول و50 بالشهر الثاني، 50 زائد 50 100، 100 تقسيم 2 طلع عندنا 50، اللي هو معدل فصل أول. درجة نص السنة اللي هي الدرجة الثابتة، 50 بالشهر الأول و50 بالشهر الثاني، 50 زائد 50 100، 100 تقسيم 2 طلع عندنا معدل فصل ثاني 50. وهسه انتهت الخطوة الثانية. هسه نجي نجمع معدل فصل أول زائد درجة نص السنة الثابتة زائد معدل فصل ثاني. المعدل فصل أول 50، درجة نص السنة 50، ومعدل فصل ثاني 50. 50 زائد 50 100، 100 زائد 50 150، 150 تقسيم 3 15، تقسيم 3 بيها 5، 5 في 3 15، 0 0، وهذا الصفر يصعد فوق. اني داخل في الامتحان الوزاري بمادة الاسلامية. وهسه انتهت الخطوة الثالثة. اذا ما شفت الفيديو الاول شلون تدخل وزاري، موجود على حسابنا التيك توك مثبت، تابع حساب الانستغرام.